يعد خليفة المسلمين عمر بن الخطاب رضي الله عنه هو فاتح بيت المقدس، إذ تمكن من فتحها في السنة 5 أو 16 للهجرة، واستمر بيت المقدس تحت حكم المسلمين مدة 5 قرون. وفي أثناء حكم الدولة الفاطمية للشام وقع بيت المقدس تحت سيطرة الصليبيين، ومكث تحت سيطرتهم مدة 90 عاماً. وبعد ذلك تمكنوا المسلمين في ظل حكم الأيوبيين من استرجاعه، وبقي في رحاب المسلمين لمدة تجاوزت 8 قرون. وفي أواسط القرن الهجري الماضي سيطر اليهود على بيت المقدس. عمر بن الخطاب بن نفيل العدو القرشي، والمكن بأبي حفص أمير المؤمنين، ووالدته حنتم بنت هشام بالمغيرة المخزومية. ويشار إلى أن ولادته كانت بعد حرب الفجار بنحو 4 سنوات، وقبل البعثة النبوية ب30 عام. ولقد كان في بداية حياته شديداً على المسلمين، ولكنه أسلم وحسن إسلامه. وقدم عمر بن الخطاب العديد من المواقف العظيمة التي تفيد الإسلام، حيث تولى خلافة المسلمين بعد أبي بكر الصديق رضي الله عنه، وشهد الكثير من الفتوحات الإسلامية. عزم صلاح الدين الأيوبي على فتح بيت المقدس وطرد الصليبيين منها، وذلك بعد فتح عسقلان وما جاورها من المدن، حيث أدرك سكان بيت المقدس أنهم محاصرون، وأن مصيرهم كمصير بقية المدن التي فتحها صلاح الدين الأيوبي. ولذلك أرسلوا وفداً إلى صلاح الدين، واجتمعوا أمام عسقلان، فعرض عليهم صلاح الدين تسليم المدينة بنفس الشروط التي استسلمت بها المدن الأخرى، ومنها الأمان على الأرواح والنساء والأولاد والأموال، والسماح لأي شخص بالخروج سالماً من المدينة، ولكنهم رفضوا تسليمها. واستمر صلاح الدين في عرض شروطه على سكان بيت المقدس، وذلك تجنباً للعنف، ولكنهم أصروا على الرفض. وبعد ذلك أقسم صلاح الدين أن يدخلها بحد السيف، وقرر اقتحام المدينة. وفي 20 من شهر سبتمبر عام 1187 وصل صلاح الدين إلى مدينة القدس، وعسكر أمام أسوارها الشمالية والشمالية الغربية، وحاول البدء في المهاجمة، ولكنه وجدها محكمة الجانب ومليئة بالمقاتلين. وأخذ بالطواف حول المدينة مدة 5 أيام، وخلال تلك الأثناء لاحظ أن الجانب الشمالي نحو العمود وكنيسة صهيون هو المكان المناسب ليعسكر فيه، فانتقل بجيشه إلى ذلك الموضع. وفي الليل نصبوا المجانيق. بدأت ضربات المجانيق بين الطرفين، ويذكر أن الصليبيين أدركوا أنهم على وشك الهلاك، فعقدوا اجتماعا بينهم، وقرروا طلب الأمان، وأرسلوا وفدا إلى صلاح الدين لتحقيق ذلك. وكان من شروطهم احترام الصليبيين المتواجدين في المدينة والسماح لمن يشاء بمغادرتها، ولكن صلاح الدين رفض ذلك لأنه أقسم بفتح المدينة بحد السيف. وبعد التشاور تم السماح للصليبيين بمغادرة المدينة مقابل الشروط التي حددها صلاح الدين، وهكذا استطاع فتح بيت المقدس ودخلها فاتحا في يوم الجمعة الموافق 2 من شهر أكتوبر. إذا عجبتكم الحلقة لا تنسوا الاشتراك في القناة والضغط على زر الإعجاب، ومشاركتنا آرائكم في التعليقات.